السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ عارفه راسي درتها قد راسي. غبرت عليكم غبرة واش من غبره. تقريبا راه مده طويلة راني ما حطيتش فيها شي فيديو هكا اللي طويل. اما بالنسبة فيديوهات هكا غير قصارين راه مرة مرة تنحط فيديو. بصراحة كل شيء امور مزيانه، كل شيء بخير. غير اختكم واحد الوقيته قلت كنت غنرتاح فيها، ولكن هذيك الوقيته طوالت طوالت بزاف. فكما قلت لكم قلت انا غادي ناخذ واحد المدة هكا قصيرة نرتاح فيها، ولكن طوالت بزاف. قلت غناخذ غير واحد الشهر هكا، جات مع العطلة ديال الوليدات، صافي قلت غادي نجلس مع وليداتي نخرج نسافروا مع بعضياتنا. ولكن منين رجعت صافي جا داكشي ثقيل ثقيل عليا. كل نهار كنقول اليوم غدا اليوم غدا، صافي حتى طوالت المدة. راه تقريبا شي 7 شهور هادي ما بقيت حطيت فيديو. وراكم عارفين منين بغيت ديري فيديو راه كيطلب لك وقت. راه الفيديو اللي غادي ديري فيه مثلا غادي ديري شي وجبة هكا كدير 15 دقيقة، راه خصك واحد ساعتين ولا 3 سوايع وعاد روتينات، فكيطلب وقت طويل عاد المونتاج. صافي اختكم عكزات نيشان، ولكن راه كنت حاضره يوميا في الانستغرام. يعني من الانستغرام ديالي راه نفس السمية ديال اليوتيوب هي ديال الانستغرام. وهنا رجعت عاوتاني من جديد. نتمنى ان شاء الله يعني عاوتاني ما نغبرش عليكم. غادي نحاول في هاد الوقيته هادي ان شاء الله نبقى نحط واحد مرة في السيمانة غير بين ما نتوالف شوية، وان شاء الله نبقى نحط واحد 2 ولا 3 المرات. صافي كما لاحظتوا خديت فطير ديالي ودزت. اول حاجة كنبدا بها البنات هي يعني كنجمع الكوزينة ديالتي اللي خاصها شي حاجة. الماعن كما لاحظتوا راه كانوا déjà دايرهم في la vaisselle، خدمت la vaisselle، دوزت aspirateur، واحد الجفاف، هذاك الجفاف اللي شاركته معكم حيت بقيت غنهضر ونسيت راسي. هذاك البنات زوين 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 بزاف. انا هذيك الوقيته درت فيه الماء طايب وكندير فيه بيكربونات الصودا وكندير فيه سانيكروا صافي، وكنجفف به، كيعطي واحد الريحة زوينة وحتى الارض كتعقم مزيان. وطبيعه الحال حتى الكراسة راني مسحته. بالنسبة راه كنت ديما كنشارك معكم منظف اللي كنستعملو للبوطه واللي كنستعملو هذا الدهون هو اللي كنمسح به الكراسة ديالي، وكنعاودوهم بالماء ديال الزاج. صافي بالنسبة للرخام فما تنديرش ليه نهائيا لا جافيل ولا خل، فكنمسحو غير بالصابون وكنعاود ندير الماء ديال الزاج باش يعطيني هذيك اللمعة. وهنايا صافي من بعد ما كنجف كندير tapis ديالي. بالنسبة لهاد ال tapis البنات ديال الكوزينة رائعة وزوينه زوينة بزاف، عملية باش كيعجبتني انكم مني كتوسخ كتشدوها كديروها في la machine، ساهله بزاف في التنظيف ديالها anti-tache. يعني واخا تطيح لكم شي بلاصة كتوسخ لكم غير بشوية ديال الصابون وبشي torchon صافي كتخرج كتشعل. ودابا ان شاء الله غادي ندوز باش غنوجد معكم الغداء. انا بصراحة كنرتاح هكايا، هذا هو الروتين ديالي، ضروري كندخل الكوزينة نجمعها هي الاولى عاد كندوز، يعني الا كنت باغا ندير ال goûter ولا الغداء اي حاجة عاد كندوز نديرها باش هكايا كنخدم وانا مرتاحة. هنايا البنات خديت الربيع اللي طحنته مع تومة ومع الحامض، قزبر ومعدنوس، طحنتهم مزيان وضفت عليهم الهريسه، ضفت عليهم العطريه ديال الدجاج اللي هي الخرقوم سكينجبير الابزار والعطريه ديال الدجاج، واحد الضويمه ديال الزعفران، فهي اختيارية، ما بغيتوش ديروها فغديروا الملح. هنايا زدت عليهم واحد شوية ديال السمن اللي ضروري، يعني الدجاج بلا سمن راه ما يمكنش، وواحد شوية ديال الماء باش هكا نخلط هذيك التوابل. وغادي نبدا نشرمل فيهم الدجاج. هنا غندير الدجاج ان شاء الله اليوم بالفريت. هنا عندي قياس ديال واحد الدجاجة اللي درت. بالنسبة للحامض راه الحامض مصير مرقد. بالنسبة هنا الدجاج فما تنديرش له انا الزيت دابا، كنخليه حتى كيطيب ليه عاد كندير له الزيت. غادي نديرو فوق البيطه وغادي نقص عليه العافية على المهم، كنخليه انا حتى كيتشحر لي عاد كنضيف ليه البصله. بالنسبة للبصله كنديرها هنايا في هاد ال hachoir، غادي نطحنها غير واحد شوية، يعني ما تخليوهاش ما نطحنش لكم بزاف. بالنسبة هنا كما لاحظتوا انا طحنتها واحد شوية زايدة، ولكن من الاحسن تخليوها هكا باينة، اولا تاخذوها وتقطعوها هكايا بالموس. كيبقى لكم نتوما الاختيار. المهم حنا كنقلبوا على الحاجة السهلة هي اللي كنديروها. من بعد ما تشحر لي الدجاج فزدت عليه واحد العود ديال القرفه، زدت عليه البصله. هنا غادي ندير الماء، بالنسبة لنا الماء راه غليان، غندير الماء الكافي اللي غيطيب لي الدجاج. صافي من بعد ما كيطيب لي الدجاج كنكون ناقصه عليه البوطه، نخليوه غير على المهل. دابا عاد غادي نضيف واحد شوية ديال الزعفران شعره. بغيتو ديروا الزعفران شعره في الاول فغادي ديروه في واحد شوية ديال الماء وتخليوه حتى كيطلق لكم، عاد تضيفوه في بلاصة هذاك الماء اللي درتو انا بوحدو. بالنسبة للزيت البلدية علاش كنديرها هي الاخرى؟ باش الدجاج ديالنا كيشرب لينا هذيك العطريه وكيجينا لذيذ. انا بغيتو ديروا زيت البلدية ديروها، بغيتو ديروا الرومية تخلطوها مع البلدية، كيبقى لكم اختيار. المهم انا بالنسبة لي فكندير غير البلدية. وغادي ندوز باش ندير سلطة ديالي اللي كنحمق عليها انا، هي اللي كتعجبني بصراحة. كما لاحظتوا كنت شويت الفلفله كنديرها هي والمطيشه وهي والبصله. هاد البصله الخضاريه كتجي في السلطة رائعة رائعة، كتجي لذيذة. صافي هذه هي السلطة اللي تعجبني. صافي كندير فيها، بالنسبة انا كندير فيها الخل وكندير فيها الملحة شوية ديال البصل والزيت الرومية. ما تنديرش الزيت البلدية، ما تتعجبنيش بالزيت البلدية، كندير فيها الرومية هكا. ولا بغيت نزيد فيها بذور ديال نوار الشمس، بذور الشيا، كيبقى لكم اختيار. ديروا فيها واحد شوية ديال الفرماج هكا تقطعوه، تزيدوا فيها حتى l'avocat وقزبر والمعدنوس، كتجي رائعة رائعة. صافي السلطة ديالي وجدتها. دابا غادي ندوز باش هكا نوجد لهم ال dessert. هنا شوية ديال درت سويله والدلاح، وغادي نضيف لهم في الوسط غادي ندير شوية ديال حب الملوك والمشماش. بالنسبة لهادو راني كنغسلوهم بالماء والخل، كنشفوهم وكنديرهم في هاد les boîtes بصراحة اللي نفعوني بزاف، وحتى المنظر ديالهم زوين. صافي هنايا من بعد ما كملت ال dessert ديالي غادي ندوز دابا ان شاء الله باش غادي نوجد معكم الطبيله. وجدتها اليوم على هذا الشكل. انا كيعجبني هكا مرة نبدل في الطبيله، كنفرح براسي نفرح بوليداتي. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. كنتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقت ممتع، نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ما نكونش ثقيلة عليكم، وتكونوا استفدتوا معايا. وما تنساوش من التشجيعات ديالكم البنات، surtout دابا كنتمنىكم انكم تشجعوني وتبارطاجيو الفيديو مع العائلة ديالكم، مع اصحابكم، مع الناس العزاز عليكم. وما تنساونيش من اللايكات ديالكم، واللي باقي ما اشتركش يشترك في القناة، وان شاء الله يكون غير الخير. بقى هكا دائما دائما ان شاء الله نصور فيديوهات اللي تعجبكم، اللي تستافدوا منها، فيديوهات اللي كتكون نابعة من القلب ديالي. يعني انا كنبغي ندير واحد الحاجة كنبغي نصورها لكم بكل حب وبكل شغف. الله يسهل على كل واحد اللي عنده شي امنية الله يحققها ليه، ولا يوفق الطلبة ديالنا، الله ينجحهم ويفرحهم ان شاء الله. تهلاو ليا في ريوسكم، الى فيديو مقبل بحول الله، مع الف سلامه.